أزول فلاون البنات، مسا الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا لاباس. فيديو تاع نهار اليوم بزاف بزاف هايل. اول حاجة نقول لكم خياتي لكم هنايا، نقول لكم ما تنساونيش ب like واشتراك في القناة اللي ما راهش مشتركة باش يلحقكم كل جديد في يوميات قبائليه. وانا من عندي نقول لكم ربي يفرحكم وربي يسهلكم الايام. حبيت نقعد معاكم اليوم قاعدة زينة كي شغل رانا متجاورين، نشربوا في قهوة مع بعضانا ونهضروا من القلب للقلب. راني عارفه باللي كامل رانا كيف كيف، نهار يبدا نجرو مع الشغل، الطياب والدار، وما نحسوش كاع كيفاش يسرقنا داك الوقت. وكي يلحق الليل نلقاو روحنا عيينا وما درنا والو. بصح حبيباتي حبيت نقولكم حاجة من قلبي، السر ماشي كي نكونوا نجرو طول النهار، السر كامل رايح في البركة. نهارنا اذا بديناه بصلاة، نصلوا صلاة الفجر، نقراو شوية تاع قران وندعو، ونديروا هذيك القعدة الهادية مع ربي سبحانه، وندعو من قلبنا ونقولوا يا ربي بارك لي في وقتي وفي صحتي وفي داري. شوفوا خياتي والله العظيم يا البنات غير تحسوا بواحد السكينة تدخل القلب ونهاركم كامل يتبدل. اول حاجة هنا خياتي بعت عليا الفطور باش نكون مانيه. شوفوا جاتني واحد اللوبيا ماشطو، جات بزاف بزاف هايلة بنينه، ما فيهاش الدجاج وما فيهاش اللحم، وجات on dirait درتها باللحم وبالدجاج. حكمت هنا 3 حبات، قلت لكم 3 حبات، 2 حبات بصل يكونوا صغار ولا حبه كبيرة، قطعتها très très bien، ومن بعد قلت معاها اللوبيا ماشطو، يعني حركتهم مليح مليح قبل وما في زوج. ومن بعد درت لها حوالي 3 سنات تاع الثوم، وضفت لها الطوماطيش تاع الحب، 3 حبات طوماطيش تاع الحب، قطعتهم هكا صغار كما راكم تشوفوا هنايا. وزدت لها مغرفه كبيرة تاع طوماطيش، درت لها شوية تاع الماء، ما درت لهاش كاع الماء. اللوبيا ماشطو هذه درتها بدون ماء، يعني الطوماطيش تاع الحب درت لها برك شوية ماء باش نحرحرها، وضفتها هكا من فوقها. وبالنسبة les épices درت فلفل كحل، فلفل احمر، وشوية تاع الملح bien sûr باش ما تجينيش صامته، وخليتها طيب لي على نار قليله البنات، خلوها طيب لكم على نار قليله وغطوا عليها، تجيكم واحد اللوبيا ماشطو البنات صدقوني تجي بزاف بزاف بنينه. on dirait درتوها باللحم وبالدجاج وهي ما فيهاش كامل. واللي حبيت لها خياتي اللوبيا، سموني مكعب تاع الدجاج ومكعب تاع الخروف، تقدروا تضيفوها لتما. وشنو هي، ديروا حسابكم في الملح parce que نعرفوا المكعبات تاع مرق الدجاج ومرق اللحم يجي مالح. المهم خياتي هنايا ومن بعد هنا درت la tarte، قولوا عليها tarte، قولوا عليها تحلية، دوك تشوفوها معايا تجي روعه البنات، تجي روعه روعه في البنه. هذا واش يليق في الصيف، تجي باردة وبنينه ما تحسوش كاع، بزاف بزاف هايلة البنات، غير جربوها. شوفوا خياتي هنا كوش درت 2 حبات تاع البيض، وضفت لها 7 مغارف كبار ديال السكر ومغرفه صغيرة ديال la vanille. انا كنت خلطتهم très très bien مليح في ال batteur كيما راكم شفتوا هنايا. ومن بعد نضيف لهنايا 7 مغارف كبار ديال الزيت، يعني هاد الوصفة هذه كلش 7 ملاعق، تجي بنينه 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 هايلة خياتي. يعني غير نقولها لكم غير تجربوها البنات، même كي لا تجيكم كاش واحد ويله يعني تمدوها، يعني تشرفكم ما تندموش عليها. ونضيف لهنايا 7 ملاعق تاع الحليب يكون شوية دافي، ونخلطهم كامل مليح. شوفوا البنات كان هنا بزاف خياتي اللي سقساوني قالوا لي دوك نطرق هذا الموضوع هذايا، قلتوا لي على l'AADL، قولي لنا كيفاش خلصتي l'AADL تاعك وكيفاش درتيها، ما يكون غير على خاطركم. دوك نتكلموا على بعد ما ندير هذه الوصفة هذه نفهمكم فيها، نقول لكم على l'AADL كيفاش درتها. شوفوا هنا درت 7 ملاعق ديال الحليب، ونزيد نضيف لها 7 ملاعق كبار ديال الفارينه. هاد الخطرة درتها يعني choco، انا ما نديرها vanille، درتها خطره معكم vanille بالفريزه، كامل عجبتكم وكامل يعني الحمد لله يا ربي. حاجة اللي نعطيها لكم يعني على بالي واش راني نمد لكم وصفه راني متاكدة منها ناجحة 100%. المهم هنا كنت درت البنات، قلت لكم درت لها choco، درت 4 مغارف كبار ديال الفارينه ب3 مغارف كبار ديال كاكاو. شوفوا خياتي نتوما كي تخيروا تاع الكاكاو، ديروا شو دائما كاكاو يكون يعني نوعية جيدة باش المسكوتشو تاعكم يجيكم بنين، ما يجيكمش يعني مرويله. انا دائما نشري يعني الكاكاو نشري بيمو. Bon، وضفت لها مغرفه صغيرة ديال خميره كيميائيه. قلت لكم 3 مغارف، 4 مغارف كبار ديال فرينه، 3 مغارف كبار ديال كاكاو نوعية جيده، ولا كي حبيتو ما ديروها vanille يعني ما ديروش كامل كاكاو. ومن بعد نحكم السنيوه تاعي يدخل الفرن. انا كنت دهنتها كامل هكا بالزيت ونحط الخليط تاعي داخل السنيوه، وكنت شعلت الفرن تاعي على 180 درجه. نخليها طيب لي كامل، يعني تطيب لي كامل تحت في الجوانب. كي نشوفها بلي حمارت لي من الفوق من الجوانب، نعاود نشعلها من الفوق ونطفي عليها. وهنا بالنسبة للشربات نسحق كاس ديال السكر يقابلها 2 كيسان ديال الماء، ومن بعد نخليها على النار. عندكم هنا طونش القارص تضيفوها هكا من فوقها. نخليها كي تبقبق لي شوية نطفي عليها، نخليها à part تبرد لي. وهنا بالنسبة للكريمه خياتي نسحق ال flan بذوق الشوكولا. هنا نسحق غير 50 غرام ديال ال flan chocolat. Voilà، كيما راكم تشوفوا نحكم هكا كاسرونه ونضيف عليها 2 مغارف كبار ديال السكر ب2 ملاعق كبار، ملاعق كبار، معالق، 2 ملاعق كبار ديال المايزينا. قلت لكم flan 50 غرام، 2 ملاعق كبار ديال السكر، ب2 مغارف كبار ديال المايزينا، ونزيد نضيف لها 2 كيسان ديال الماء. ومن بعد هنا كيما راكم تشوفوا هنا خياتي نخلطها بارد في بارد، ومن بعد نحطها على النار. نخلطها البنات، نخلطها ونديرها على نار قليله ونخلط نخلط. كي نشوفها بدات تقال معايا نطفي عليها. ونعاودكم البنات ما تنحوش يدكم كامل على الكاسرونه وانتم تخلطوا. من جهة اخرى خياتي هنا كان طابت لي الكيكه كما راكم تشوفوا، كي تحمرت لي كامل في الجوانب، وشعلتها من الفوق شويه. خذوا حذركم parce que راهي فيها كاكاو باش ما تحرقش معكم. ونحكم الشربه تاعي ونخليها تتشرب لي هكذا ونحطها à part. نشارك معكم تدبيره اللي ما تخطينيش كامل من الكوزينه، كان اللي يعرفها وكان ما اللي ما يعرفهاش، بصح نعاودها معكم. انا كنت درتها déjà في القناة وكامل جربتوها. المهم شوفوا خياتي، انا قلت لكم تخطينيش كامل من الكوزينة تاعي. نسحق ندير فيها قلت لكم كيسان ديال الماء يكون دافي مع 2 مغارف كبار ديال كريستو مع مغرفه، مع كاس ديال الخل يكون تاع القارص، ومغرفه كبيرة ديال ايس. نخلطهم مليح مليح، يعني كلشي نخلطهم très très bien. ونحط فيها البنات الطراشن كيما راكم تشوفوا هنايا. كيما انا وجدت حكمت الطراشن تاعي حطيتهم نديرهم على كريستو على الخليط تاعي التدبيره تاعي، وندور يعني ندير حاجة اللي خصني نروح نطيب ولا نروح نمسح ونخليهم. والله غير صدقوني خياتي on dirait حكيتوهم شحال من خطره تجيكم، يعني كيما كنتو تشوفوا هنا الطراشن تاعي ولاو يشعلوا يشعلوا. كيما دوكا يعني قريب دخول مدرسي، قبل المسيد la rentrée scolaire، كيما طابليت البيوضه ولا لوليداتكم الا حطوهم لداخل وخلوهم يخرجوا لكم يشعلوا يشعلوا. Déjà انا اصلا البنات نقول لكم انا كريستو نستعملو يوميا، ما يخطينيش، انا يخلص لي نشريه، يخلص لي نشريه. وما تقولوش عليها publicité ولا. Déjà الناس زمان كيفاش كانوا يديروا؟ ما كانوش عندهم هادوما، ما كانوش عندهم هادوما les produits هادوما ولا. واش كان عندهم؟ كان عندهم كريستو وعندهم صابون حجر، هذا ما كان، وتخرج دنيتهم تشعل اشعيل. كيما راكم تشوفوا هنا خياتي، شوفوا طراشن خرجوا لي يشعلوا يشعلوا يشعلوا. انا نستعملوا الكريستو نستعملو même يعني في الارض نمسح به la faïence، la dalle de sol، ولا نحك به الحيوط ولا. اقسم بالله العظيم البنات يخرج ديك الحاجة تخرج تشعل شعل. Même يعني هاد الخلطة اللي لكم تدبيره هادية نديرها même نحك بها ال cuisinière تاعي. انا اصلا والله صدقوني ما نستعملش بزاف les produits قد ما نستعمل هاد التدبيره اللي راني شاركتها معكم. شوفوا الطراشن خرجوا لي يشعلوا يشعلوا تبارك الرحمن، خرجوا بزاف بزاف هايلين. المهم خياتي كما راكم تشوفوا هنايا انا كنت نشرت كامل هكذا كما راكم تشوفوا الطراشن. ومن بعد هنايا فت تحت ال potager خرجت كامل واش كان فيه، نحيت كامل واش كان فيه باش نغسلهم، نعاود نغسلهم كامل. شوفوا خياتي انا قلت لكم انا كيفاش ننظم وقتي. انا دائما كي نحب نعاود ندير حاجة يعني ما نخرج كلش كيما الكوزينة، ما نهلكش روحي، ما نهلكش روحي، ما نهلكش الصحة تاعي، parce que البنات والله صدقوني الصحة عزيزه. الا قعدتي في الشوكة وواحد ما يجي لعندك، واحد ما يدقدق عليك، الوقت انا فيه واعر واعر بزاف، واحد يدقدق عليك، واحد يقول لك واش خصك، يعني قليل قليل قليل، وتلقى يعني واحد يقول لك يحوس على يحوس عليك ولا يقول لك واش خصك ولا، يعني ماشي يديك اللي يرفدوك ولا ماشي لا يعني الصحة تاعك اللي ترفدوك ولا. واحد يقول لك نغسل لك معناتك، واحد ما يقول لك عطيني ديك حاجة ولا ماشي توقفي على وليداتك وتوقفي على دارك. على بها انا شوفوا واش ندير البنات، دائما عندي programme. par exemple كي نحكم كوزينه كيما البيفي كامل ما نهبطوش كاع، نهبط بالحاجة بالحاجة. وانا درت شغلي، par exemple عندي سويعه ندير فيها حاجة ما نهلكش صحتي، و même temps نربح الصحة تاعي، و même temps راهي داري مقيه ماشي موسخه. voilà هاد ال programme نتبعتو البنات من بكري، هكا راني نفيد في صحتي و même temps داري تكون مقيه. يعني كل خطره واش ندير من داك نعول على كوزينه نحي بشوية بشوية حتى نكملها كامل، وقدام داك نروح للصالون، يعني هكذا وداري راهي مقيه وتكونش يعني معفونه. كيما كنتو تشوفوا هنا البنات، كيما يعني قلت لكم نحيت كامل واش كان تحت ال potager، نحيته كامل هكذا وراني نحك فيهم هكذايا، درت شوية اومو شوية ايزيس شوية ايزيس شوية جافل وراني نحك فيهم. وهنا نطرق خياتي الموضوع اللي كاكم كامل تسناو فيه، قلتوا لي يعني كيفاش خلصتي l'AADL تاعكم. قلت لكم يكون غير على خاطركم، ودوك نقول لكم انا البنات تاني l'AADL تاعي نهار كي خرجت لي خرجوا لي بزاف حوايج معاها، يعني ما كنتش كاع معوله باللي تخرجي troisième tranche. هذيك السمانه هذيك انا الزوج تاعي راجلي دار accident، يعني الطوموبيل كامل طبقت خياتي طبقت وخرج منها شعره من العجين، يعني حاجة ما قاساتو. الحمد لله يا ربي كما يقولوا الحديد تتخلف. وفي هذيك السمانه هذيك بالذات زاد خرجت لي l'AADL troisième tranche. باش تشوفوا البنات عباك من جهة فرحه ومن جهة حرت انا كيفاش نخلص l'AADL. ما كانت عندي حتى دورو تحتي. حنا الدراهم كانوا عندنا شوية، كنا دينا طوموبيل طوليو كاملة، كنت عارفوا كيفاش صافي. حتى حاجة ما كان عندي حتى دورو تحتي، ما كنتش كاع نستنى في l'AADL بلي حتخرج لي، جاتني هكا surprise. والله يا خياتي كما يقولوا واحد اللي يدعي ربي سبحانه وتوكلي على ربي، ربي ما يخليك jamais لي يخليك. ومن بعد انا واش درت، يعني ما كان عندي حتى حل، قعد لي عندي غير ذهبي في الدار، قلت لازم غير هو اللي نبيعو باش يعني كما يقولوا الحيوط ما يتعاودوش، الدار ما تعوضش، قبر تاع الدنيا كما يقولوا. انا واش درت، بعت كاع واش كان عندي ذهب في الدار، حتى الخويتم تاع البنات نقول لكم صارحكم كاع كيما راكم، حتى الخاتم جابه لي l'alliance تاعي وبعتها، oui بعتها معليش، الذهب يتخلف، اما الدار لا راحت تروح ما توليش. انا واش درت، بعت كلش كلش كلش، يعني اللي كان عندي خويتم سنيسله صغيرة لميت كاع واش كان عندي قلت لكم وبعتو كامل، والحمد لله خلصت troisième tranche ووقفت مع راجلي. شوفوا البنات jamais تقولوا بلي انا راجلي ما نعاونوش ما نديرلوش او دار فيا او عمل فيا، ديروا النية، واباك اللي يدير النية في هالدنيا والله ربي ما يخليه. دير النية مع راجلك مهما كان والله غير ربي يفتح لك بيبان الخير. الحمد لله انا كنت خلصت troisième tranche يعني كامل، وكان بعد قعد لي ال notaire الله اعلم يا ربي العزيز وقلت 3 ملايين. قلت لكم هذاك même 3 ملايين ما كانوش عندي، قلت لكم كانوا عندي كامل كنت صرفتهم، يعني كانت الدنيا باش تصفر. المهم انا واش درت، قعد لي غير داك الخويتم تاع جابوه لي، قلت معليش، وقال لي خاوني، قلت معليش. شوف مع الحمد لله يا ربي العزيز مع الوقت بدا يخلف لي بشوية فيهم، يعني بشوية بشوية يرجع لي فيهم. هذاك المهم كما قلت لكم داك الخويتم تاعي رحت ثاني تكبعته وخلصت به ال notaire، والحمد لله واحد الفرحة اللي فرحت بها يا البنات كي دخلت للدار. تهنيت من دار، تهنيت من الكرا، تهنيت من كلش. عباك اللي يجرب الكرا يعرف واش معناتها، قيمة، يعرف واش معناتها، يعني الدراهم كي يروحوا في الكرا حاجة تطميها تروح لك تمديها لك الراي. والله غير كما يقولوا خرجت من واحد الغبينه الحمد لله يا ربي، وربي ما تفرج عليا. انا كنت يعني منها عاونت راجلي، منها ربي فرج عليا فتح لي كامل بيبان. عشان نقول لكم ديروا النية وما تخافوش، اللي يدير النية في هاد الدنيا هادي ربي jamais jamais يخلاه. ما تقوليش ما نعاونش راجلي، ما تقوليش ما نوقفش معاه، وقفي معاه، ويعني même ربي سبحانه يفتح لك بيبان الخير. هذه يعني بعد كلش واش كان عندي، وبطاوني F4 الحمد لله يا ربي. انا كنت دايرة F3 وكنت ثاني بدلتها مع الاول كان مسبقا درتها F4، والحمد لله يا ربي عندي F4 يعني واسعين الحمد لله يا ربي العزيز. وتهنيت من الكرا parce que الكرا واعر واعر واعر، ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. هاد الكلمة هادي يحسوا بها اليوم كاريين لهم يسنوا في l'AADL، ومن جميع واحد دار l'AADL. دار social، دار participatif، اي حاجة درتوها البنات، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله، parce que على بالي باللي الدار يعني واحد اللي يخدم عليها واعرة واعره. يعني كيش نفهمكم البنات، يعني كيما قلت لكم اللي جربها واللي جرب الكرا وكان مساكن واحد اخرين والله ما عندهمش même pas باش يكريو، قاعدين في كراج، يعني ولا كان الشتاء عليهم، البرد عليهم، ولا كانت السخانه عليهم. يعني كل واحد والظروف تاعو، كان يعيش في الضيق، كان كيما قلت لكم عايش في الكراج، يعني ما كانش مساكن، مرضوا غير من الكراجات، حكمتهم الضيقه، حكمتهم الروماتيزم، حكم شحال مرض غير بهاد الحوايج. علاش قلت لكم البنات اللي عندكم كاش حاجة خبوها، خبوها، surtout درتو participatif، درتو social، درتو l'AADL، خبوها à part، خموا العقوبة jamais. يعني كيما ذهبكم خليوه، ما تقولوش لا لا ما نبيعوش ما عاد يروح لي، لا لا بيعيه، غمضي عينيك وبيعيه، parce que الدار بالدار ما يتعوضوش. راحت الدار خلاص، الذهب يتعوض. كيما دوكا كنا الحمد لله يا ربي بشوية بشوية ويرد لي في ذهبي، يعني بشوية، ماشي على خطره bien sûr، mais بشوية بشوية راه يرد لي فيه الحمد لله يا ربي. والمهم كي لميت وليداتي في داري ورانا متجاملين كامل كيف كيف، هذاك هو صح الدنيا وما فيها. هذه هي خياتي بالنسبة كامل اللي سقسيتوني على l'AADL، راني قلت لكم يعني انايا هذه هي، يعني من جهة جاتني غبينه ومن جهة جاني فرح، بصح الحمد لله يا ربي، ربي يفرج عليا وربي يفرج على كل واحد. اش يقول لكم؟ jamais تقطعوا من رحمه ربي سبحانه. ودائما البنات كي تنوضوا صباح صلوا صلاة الفجر تاعكم، اقراو القران، دعوا ربي سبحانه، دعوا ربي، والله ربي اللي يدعي ربي سبحانه jamais خلاه. كما يقول تكلي على ربي اكثر من تكلي على العبد. صح من داك تلقاي ناس يوقفوا معاك ويلا، بصح كي واحد يتكل على ربي سبحانه jamais خلاه. خشعي ربي سبحانه، ربي يعطيك وما يخليكش. هذه هي البنات يعني بالنسبة l'AADL، والحمد لله يا ربي، ربي يفرج عليا وربي يفرج على كل واحد ان شاء الله يا ربي العزيز، قولوا امين. هذه هي خياتي. كما راكم تشوفوا هنايا انا كنت كما شفتوا هنا رحنا في الحكاية وحكيت لكم وجازت. شوفوا هنا كنت مسحت كامل ال potager تاعي، رديته يشعل شعيل. كل خطره انا نحكم بلاصة كما قلت لكم نحيها ونقيها، كل خطره نحكم يعني جهة ماشي كلشي على خطره كما قلت لكم البنات، ما نعيش روحي وما نعيش صحتي. هذه البنات كيما راكم تشوفوا نولوا قلت لكم تحلية ولا كيما اسموها كيما حبيتو خياتي، بصح نقول لكم غير تجربوها. هنا حكمت بعد ما شربت لي كامل الشربات، حكمت la crème chantilly، درت، شوفوا باش تجيكم بات crème chantilly تاعكم تجيكم ثقيلة، ديروا كاس تاع كريمة شونتي بنص كاس تاع حليب، حليب يكون بارد ولا ما بارد كيما حبيتو نتوما. درتها بالحليب بارد، طلعتها très très bien هكذايا ودرتها كامل هكا من الفوق. ومن بعد نحكم banane، بالي تقولوا لي ال banane راهو غالي وكامل، راهو تجيب لي ربي 70,000 الكيلو يدير. انا la dernière fois درتها بالفريزه البنات، والله جات واحد البنه كي كان وقت les fraises، جات بزاف بزاف هايلة بالفريزه. كنتو جربتوها كامل وقلتوا لي يعطيك الصحة. كي نمد لكم وصفه البنات غير ديروها وعينيكم غامضين، كي نديرها ندير لكم من قلبي، ما نعطيكمش وصفه تكون ماشي مليحة، هذه ماذا بيا تكون الصدق والمصداقيه. المهم انا كنت درت حبه banane برك، يعني ماشي بزاف، درتها كامل هكا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد حكمت الكريمة تاعي، يعني كنت بعد ما بردت لي مليح مليح كيما راكم تشوفوا هنايا، ونديرها كامل هكا، يعني نغطيها كامل هكا من الفوق. ال banane على بالي راهو غالي كيما قلت لكم، راهو يدير 70,000، جاب لي ربي 70,000 في الكيلو، بصح انا كنت انا شريت يا ربي ثلاث حبات برك، هذا ما كان حبه وانت كفاتك ديريها كامل يعني في التحلية تاعك. ويلا تقدري ديري، انا ممكن نديرها يعني بال banane، ومن كي ما يكونش عندي متوفر معايا يعني banane حتى حاجة ما ندير لها والو، والله غير تجي واحد البنه واش نحكي لكم، تجي بزاف بزاف هايلة، surtout مع هاد الصيف وكان سخان هذا واش تليق حاجة باردة مع العشية. وانا نحب هكا وليداتي يعني نفرحهم la fin de semaine ولا ندير لهم حاجة حلوة ونفرحوا، كنديروا قاعدة كيف كيف نبروفيتيو البنات، والله غير profitez مع ولادكم مهما كانوا ديما يقولوا قباح ولا إيه، كانوا الدراري تاع دوكا كامل كيف كيف، كامل يعني يحبوا يتوشيو، كامل يحبوا يعيطوا يسوغوا، عندهم l'énergie ماشي كيما حنا الكبار، يعني عندنا كيما يقولوا ضيقنا شوية، الضيق تاعنا شوية، خاطرنا شوية ضيق. انا قلبتها معليش، خاطرنا شوية ضيق parce que نكونوا مع الشغل والكامليتك. profitez كي يكونوا هكا صغار، بعد كي يكبروا نقولوا يا ريت يولي الزمان اللور ونتفكروا هذوك les moments، هما يتفكروا يعني اللي يقعدوا souvenirs في حياتهم كي يكبروا. كيما راكم تشوفوا هنا خياتي كان يقطع فيها هكذا، تبان كيما يقولوا في الصورة تعبر عن نفسها، جات تهبل الدوب البنات، تقول زبدة ماشي تقول زبدة، الزبدة الدوب تجوز لك هكذا. وبارده. هذا واش يليق كيما قلت لكم في الصيف، حاجة باردة البنات. ولا درتوها vanille خياتي، يعني داني تجي بزاف هايلة. باش ديروا flan chocolat ديروا flan vanille، même يعني المسكوتشو تاعكم ما ديروش كامل كاكاو، تاني تجي بزاف بزاف هايلة. انا كنت جربتها معكم déjà بالفريزه، كامل جربتوها وكامل عجبتكم الحمد لله يا ربي. يعني كي ندير حاجة ماذا بيا يعني تفرحوا بيا، وكنعطيها لكم نعطيها لكم من قلبي، ما الصدق والمصداقيه. المهم البنات هنايا كيما راكم تشوفوا، ومن بعد انا كنت درت لوبيا مشروكه كيما شفتوا معايا، ما درت فيه ni لحم ni دجاج ni حتى حاجة، وجا بزاف بزاف هايل خياتي. انا كنت درتو الفطور كيما راكم تشوفوا هنا البنات، وبعد قعد لي شوية العشاء، كنت زدت قلت شوية بطاطا معاه، هذيك هي وجوزت نهاري. هذا هو روتين نهار اليوم. انا كنت درت تحلية خياتي كيما شفتوا معايا، ودرت ثاني لوبيا ماشطو بدون لحوم، كيما يقولوا بدون لحوم بدون دجاج بدون حتى حاجة، وخرجت تهبل. حبيت نشارك معكم فيتامين اللي نشربو انايا، vitamine D3 plus K2. على بالي كامل عندكم نقص في vitamine D. Vitamine D، شوفوا K2 هو العامل الناقل ال vitamine D، يروح direct للعظم، يعني ما يديرش الحصى ما يدير حتى حاجة. شوفوا انا كيفاش نشربو مع الصباح، يعني مع قهوة حليب، مع قهوة كحلة، يعني كيفاش تشربوا نتوما صباح ربي. موراها حكموا حبه يعني وشربوها مع كاس ماء، وموراها حكموا مغرفه صغيرة تاع مارغرين تمتم مورا ما تشربوا الحبة تاعكم. ولا ما تكونش مارغرين من الافضل ديروا مغرفه صغيرة تاع زيت زيتون. شوفوا vitamine D3 plus K2، هو K2 هو العامل الناقل ال vitamine D، يروح directement للعظام. وكما شفتوا معايا هنا خياتي، هاد الباطا دير 105,000. شوفوا ما تهمش الباطا تكون زرقاء ولا تكون orange، ça dépend كيفاش تكون. المهم نتوما كي تروحوا لل pharmacie يعني قولوا له اعطوني vitamine D3 plus K2 وما تندموش عليه البنات. وهنا بالنسبة لواقي الشمس، كنتو كاع قلتوا لي واش ديري يعني l'écran total في وجهك. انا ندير ACM البنات بالنسبة يعني البشرة الدهنيه، وكان عندك ACM تاع البشرة الجافه، كان حسب وجه تاعك. هاد الباطه تاع دير 198,000. لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم ان شاء الله ما يكونش ثقيل على قلوبكم فيديو تاع نهار اليوم ولا روتين تاع نهار اليوم. نقول لكم البنات ما تنساونيش ب like واشتراك في القناة اللي ما راهش مشتركة، باش يلحقكم كل جديد تاع يوميات قبائليه. وانا من عندي نقول لكم ربي يفرحكم وربي يسهلكم الايام. سلام.